بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا. فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. الله ما شاء الله. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا. فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. سبحان الله ما شاء الله. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه. ما شاء الله. سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. الله ما شاء الله. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه
فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه ما شاء الله ما شاء الله. سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم الله لسه عليك يا شيخ ما شاء الله جميل يا قومنا أجيبوا داعي الله ما شاء الله. يا قومنا أجيبوا داعي الله يا قومنا أجيبوا داعي الله شيخ كبير. وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من
شاء الله. ما شاء الله. جميل جدا والله. شيخ ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء. أولئك في ضلال مبين. أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر ما شاء الله. حياك الله. الله. بلى إنه على كل شيء قدير. بلى إنه على كل شيء قدير.
بلى ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار
بلى إنه على كل شيء قدير ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ما شاء الله. الله يفتح عليك. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم كذلك يضرب الله للناس أمثالهم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن
حنان. والتين والزيتون الله الله وطور سينين وهذا البلد الأمين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم لا
الله. ما شاء الله. والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم لا أعد حياك الله. أحيي القلوب يا شيخ فقد ماتت. الله ما شاء الله. الله القلوب شيخ. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ما شاء الله. الله أكبر. الله. ما شاء الله شيخ. ما شاء الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين لا لا إله إلا الله. الله. والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الله. ما شاء الله. اقرأ الله. اقرأ الله. اقرأ الله.
ما شاء الله ما شاء الله. عليك. اقرأ باسم